اهلا وسهلا البنات، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ صحتكم مزيانه؟ مبروك عواشركم بالصحة والعافية وطول العمر. طولت عليكم اليوم، جيت نشارك معكم الصفوف ديالي. كيف كتشوفوا ها كاوكاو، ها زريعه الكتان، ها كلشي، ها إلان، ها اللوز، ها الزنجلان. المهم جيت نشارك معكم اليوم الزميطه ديالي، ونتمنى تعجبكم. واخا مهم انا راه غير كنسربي، حيت راكم عارفين عندي الضغوطات في الخدمة وفي بزاف د الحوايج، يعني مضغوطه. هانتوما كيف كتشوفوا معايا هاد الزرارع ديالي وجدتهم حمرتهم، هنا الطحين حمرته وغربلته كيف كتشوفوا معايا. هذه القصعه اللي درت فيها القوام من بعد ما طحنته وقديته، وهذه القصعه ديال الطحين، درت قصعه ديال الطحين وقصعه ديال القوام كيف كتشوفوا معايا هنايا البنات. انا غنخلطهم. ايوا نتمنى الفيديو ديالي يكون خفيف على قلبكم، والزميطه اللي كندير تكون زوينة. هنا من بعد البنات ما سخنت الزيت، هاني كنخلطها، الزيت سخون البنات، وكنخلطها بالمعلقه باش ما تحرقنيش. جات شي شوية حرشه مع درت فيها الطحين ديال الزرع. راكم عارفين مع ماما على حسب المصران كندير الزرع. ماما قالت لينا شوفوا ما بقاش نصاوب الزميطه، غتصاوبوها نتوما، واللي صاوبت الزميطه غتقسم معايا. ايوا على حسب ماما، انا ما درت ليهاش ال force، درت ليها غير الطحين الحرش مع الحرش مع الزرع. ها هي من بعد ما خلطتها، ها نتوما كيف كتشوفوا شاكي جات. هاد الشيء ديالي صوبت لها ماما سوبيرتها البنات، ها نتوما غادي تشوفوا. قالت لي ما تكثريش ليا بزاف، هذه السوبيره د ماما. ايوا عواشركم مبروكه، ونتمنى الفيديو ديالي يكون خفيف على قلبكم.